ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. رئيس الحفلة، أساتذتي الكرام، ضيوفنا العظام، حضرات الحكم وأخواتي في الله، أريد أن أخطب أمامكم في هذا البرنامج الخطاب السنوي خطبة مختصرة حول موضوع أهمية العلم وفضله. أخواتي في الله، إن العلم له فضل كبير وأهمية عظيمة في حياة كل إنسان، وهو نور يستضيء به في أموره الدينية والدنيوية، وهو كالروح في حياته يحتاج إليه الإنسان لمعرفة ربه ورسوله ودينه، وهو لا يقل أهمية عن الطعام والشراب، لأن الطعام غذاء لأجسادنا، لكن العلم غذاء لأرواحنا، والجسم لا يستغني عن الغذاءين معا. إن فرطت في الأكل ستهلك، وإن فرطت في العلم ستموت وإن كنت حيا، لأن الجاهل ميت في الحقيقة، وبالعلم يصلح حال الأفراد وحال المجتمعات، وبه تتقدم الأمم وتتقوى على غيرها. لذا اهتم ديننا الحنيف بالعلم أعظم اهتمام. يقول الله عز وجل في أول ما نزل: اقرأ باسم ربك الذي خلق، وقال: اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. سورة العلق. أخواتي في الله، نظرا إلى أهمية العلم وفضله وضرورة الإنسان إليه، أوجب الإسلام طلب العلم على كل مسلم ومسلمة، فقال صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. رواه ابن ماجه وصححه الألباني، رقم الحديث 184. وطلب الله من نبيه صلى الله عليه وسلم أن يستزيد من العلم، فقال تعالى: وقل رب زدني علما. سورة طه، رقم الآية 114. ومما تتضح به أهمية العلم واحتياج المسلمين إليه قبل كل شيء أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل لمن لا يستطيع فداء نفسه من أسر بدر أن يعلم 10 مسلمين لقاء حريته، وكذا جعلت الخيرية في الأمة لمن تفقه في دين الله، فقال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه مسلم، رقم الحديث 1037. ودعا النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس بقوله: اللهم فقهه في الدين. رواه البخاري، رقم الحديث 143. وذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان، أحدهما عابد والآخر عالم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت لا يصلون على معلم الناس الخير. صحيح الترمذي، رقم الحديث 2685. وقد رفع الله تعالى درجة أهل العلم كما قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. ولا يستوي العالم والجاهل أبدا. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. سورة الزمر، رقم الآية 9. أخواتي في الله، إن الإنسان لا يمكن له أن يسعد سعادة حقيقية في الدنيا والآخرة إلا بالعلم، وما تأخر المسلمون عن غيرهم إلا بسبب تأخرهم في العلم. لذا يجب علينا أن نتفكر تفكرا جيدا: لماذا تأخر المسلمون وتقدم غيرهم في التقنيات؟ لماذا نستورد احتياجاتنا من غيرنا؟ لماذا غيرنا يملك أسلحة متطورة يهددنا بها ويمارس علينا أنواع من الضغوط ونحن في أحلك فترات ضعفنا؟ لماذا نحتاج في إجراء
عمليات دقيقة إلى مستشفيات غير مستشفياتنا؟ لماذا أغلب شبابنا بعيدون عن الدين؟ لماذا ضاعت الحقوق؟ لماذا انتشرت الضلالات والبدعات والمعاصي والسيئات في المجتمعات الإسلامية؟ لماذا ولماذا ولماذا؟ أسئلة لا تنتهي، وسببها انتشار الجهل وقلة الوعي والعلم، فإن العلم هو الذي يقرب العبد إلى ربه ويباعده عن المعاصي ويزيده شرفا وفضلا وتقدما وتطورا. ولقد أجاد من قال وأحسن في المقال: العلم يرفع بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والشرف. وفي الختام أدعو الله عز وجل أن يوفقنا جميعا لطلب العلم وفهم فضيلته وأهميته، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oh